صافي رديتو، حطيت داكشي بلاصتو. وقال لي راجلي لقيتي داكشي اللي بغيتي؟ نخلتو ما ديتهاش فيه. صافي ومشيت وبقيت كنفكر. شهر 3 بعيد، مازال حنا في دوجنبير، حنا في شهر 12، مازال باقي الرام تاع الشهوره. وبقيت كنفكر كنقول نتسنى حتى لشهر 3، بزاف عليا هاد الحماس اللي فيا ما غيبقاش. صافي غندير ليه عشاء رومانسي بلا ما يجي مع عيد الزواج اصلا، هي هذيك. وبقيت كنفكر ونمشي نشري، كل مرة نمشي نشري حاجة، ما كنشريش من العطار اللي حدايا، كنمشي نجري الكيلومترات بحال هشام القروج حتى لواحد العطار بعيد ما كيعرفني ما كنعرفو، عاد كنشري. ما كنرضاش بالعطار اللي حدايا نشري من عنده لا شمع لا داكشي ديال الحلويات لا داكشي الحمر لا نفاخات لا والو، حتى مول الحانوت اللي شريتها نخطفها ونخبيها ونديرها فوق واحد الماريو في واحد البواطه كبيرة. من نهار تزوجت وكاينه هذيك البواطه تما، فيها tournevis، scotch، نص ماسكارا، البولونات، شي وراق، ليزيات مقطعين، chargeur ماليهش الخيط، ستيلو فايد، ال poignée ديال الباب، الفيزاغرات، فين ما كانت شي حاجة مليوحه في هذيك البواطه. انا غير كنشري ونحط فيها حيت ولادي ما كيوصلوش ليها، وخفتهم لا يجبدوا نفاخات حمرين ولا داك الشيء ولا دوك القليبات ولا ويشوهوني ولادي. ما رضيتش قدامهم، ولدي وبنتي قدي في الطول تقريبا. صافي هي هذيك، كل مرة نخطف حاجة، كل مرة نخطف حاجة. الكيكه كنصايبها انا كنصرعها، قلت والله ما نشريها، والله ما نشري داك ال moule ديال القلب، نديرها وصافي كما كانت عادية ونزوقها بداك الشيء الاحمر. نمشي نشري عند مول الحلويات. شريت الحروف باش نكتب ليه I love you، سيمانه وانا نتهجاها ILVO وداك الشيء باش نمشي نشريها باش نعقل. في الاخر كتبت في ورقة I love you ومشيت عند مول الحلويات، قلت ليه خويا عطيني الحروف هادو الله يرحم لك الوالدين. قال لي I love you راه كاين مجموعين في باكية بلا ما تبقاي تشري حرف حرف. جامعين الناس داكشي باش يشريوه للياتي اللي كيعرفوا لهداك الشيء على حقه وطريقه. شريتهم ومشيت ديتهم للدار وبقيت كنفكر، انا غنوجد الكيكه والعصير والزويبقات حمرين والورود والازهار كلشي عندي، اش غنطيب ليه في العشاء، اش كيبغي راجلي؟ ايوا فكرت ولقيت راجلي بلدي اكثر مني، غير شي طاجين ديال كويرات السردين، شي كرعين، شي بركوكش بالفلفله الحارة. وبقيت كنقول لا عاش ولا كان انا في وسط داك الزواق والرومانسيه والحب والحمر والشميعات، نحط طبسيل ديال البركوكش ولا نحط الكرعين ولا نحط الكويرات ديال السردين، ما جاش داك الشيء. قلت والله حتى ندير ليه شي دجاجه محمرة يستاهلها بات الوليدات، مالو مسكين 14 عام وهو خدام علينا، مسكين ما عمرو ما خسر ليا الخاطر، ما عمري ما غضبت لدارنا ولا شي حاجة، ما فيه العيب. الدجاجة محمرة ماشي خسارة فيه. ايوا هي هذيك، مشيت تقديت الدجاجة وشرملتها على حقها وطريقها ودرتها في الفريغو حتى النهار المعلوم عاد غادي نطيبها. وبقيت كنفكر في شنو غادي نلبس. مشيت لهداك الماريو كنقلب كنقلب كنقلب، عرام تاع الحوايج حتى حاجة ما فيها ما تلبسي. وانا نجبد واحد الميكا مطويه الفوق فيها شي حويجات ديالي مني كنت باقا عروسه جديدة، دوك les chemises de nuit والبينوارات وداكشي اللي ما عمرو تلبس. الاسبوع الاول من الزواج صافي وجمعت داكشي وحطيته وعطيتها البيجامات الطوال مدى الحياة. عمري ما عاودت لبست شي شبكة، مالي سرديله مصيديني. صافي وانا نجبد هذيك الميكا ولقيت فيها مال الدواطاب ديال البيسات، وبقيت كنضحك على راسي وكنقول شوف شنو كنت كنلبس ملي راجلي مسكين كان سعيد، اما دابا وليت عايشه معاه بحال عمتو. صافي ولقيت دوك الكسيوات اللي لبستها ما تبغيش تدخل ليا، اللي لبستها ما تبغيش تدخل ليا، داكشي صغير عليا بزاف، غلاضيت وترتشت وخرجت الجناب وخرجت الكرش وخرجوا الحناك ودليت، نسيت راسي في الطياب والشقا وهزو حطوا الامومة وطلعوا وهبطوا المدرسة وهذا قال لي وهذا قلت ليه وطيبي هادي وديري هادي، غلاضيت. وبقيت كنقول واش انا كنت كنلبس هادشي، جاني داكشي صغيور بحال شي بنت عندها 16 عام وانا راه كنت كنلبسو. عاد مشيت شفت راسي في المراية وقلت يا راسي اهدا يا راسي، راكي وليتي بحال الثلاجة بلا ما لبستي chemise de nuit ولا شي peignoir احمر، غادي ندير الضحك في راسي، ما غاديش يجي معايا لا من قريب ولا من بعيد. بقى فيا الحال، ما لقيت عندي حتى شي حاجة اللي ممكن تلبسيها في هذوك الاجواء. وانا نخرج قلت والله حتى نضحي بواحد 100 درهم ولا 150 درهم ونشري شي حاجة. وخرجت بقيت ندور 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 ندور، ماشي في القصاريات اللي قراب لينا، لا مشيت للقصاريات اللي بعاد علينا باش ما يحصلني حد. حاسه براسي بحال الا سارقه، بحال مهربه شي حاجة. صافي بقيت ندور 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 حتى لقيت واحد البيجامه على شكل فراشه، طويلة وحمراء بحال الساتان، وطويلة وحمراء وطويلة حتى الارض، وحتى يديها طوالين، غير عند اليدين فيها الريش. تقول لي واد الدجاجة الحمراء، نقول لك نعم اللي قيستها. شت حتى عييت وقلت اللهم العمش ولا العمى. قلت لها هكا خويا الوهاليه شحال هادي؟ قلت لي، قال لي قدا وقدا. عطيته الفلوس وزدت في حالي للدار. رجعت للدار لقيت ولادي دخلوا سبقوني وهما يلقاو النفاخات، حيت النفاخات اخر حاجة شريتها وما حطيتهاش في ديك الصندوقه العجيبة اللي فوق الماريو، حطيتها غير فوق ال potager في ميكتهم. لقاوهم يلاه بدا ولادي غينفخوا في دوك النفاخات، ودخلت عليهم الهمج الكانيبال، الله يعطيكم بوفالج. الناس والدين الدراري وانا والده الجنون، فين ما خبيت شي حاجة تهزوها ولو نحطها وسط عيني غادي تجبدوها. دخلتهم سوق راسهم ونقرت عليهم وهزيت دوك النفاخات خبيتهم. ماما شبيتي النفاخات؟ ماما قولي لينا ماما واش غديري لنا عيد الميلاد؟ ماما راه مازال بعيد. قلت لهم هادشي ديال المراة. خرجت وقالت لي جيبي لي النفاخات وصاتني عليه السخره ديال المراة. صافي وانا ندوخهم بهذيك السخره ديال المراة. جا راجلي وقلت ولادي تعشينا وخليتهم حتى كلشي ناس. عاد مشيت للطواليت ولبست ديك البيجامه اللي شريت ديال الفرافر بحال الدجاجة، وبقيت كندور وكنشوف في المراية كنقول ال calibre هو هذاك. البيجامه الى حد ما جات معايا حمراء وساطه وكتبري وليها الفرفارات عند اليدين، ما بيهاش مقبولة. ولكن هاد الشعر اش غندير ليه؟ مالي وليت هكا كنبان كي كردست الشتا اللي طاحت عليها الشتا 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 وتعفنت ودودت وخنزت. اما واحد الشعر فيه جميع الالوان، ها الحنة، ها الصباغه ديال عهد المسيرة اللي درت ليه، ها الشيب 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 طالع من جميع الجوايه. فين ما درتي تلقاي جوج شيبات ثلاثة كيطلعوا عليك، اللون الليموني، ال décapage، الحنة، القهويه، الكحله، كلشي كاين في هذاك الشعر. جا معاه بواحد الشفينجه كي البوق. كنقول حقو راجلي مسكين ما كيدخلش بكري من الخدمة، هذا الا خاني نستاهل. ويلي انا غير الدار الدار الدار، تشطاب تشطاب، تسياق تسياق تسياق، حتى ضفاري تكالو. ما بقيت لا نمشط لا نصبغ شعري لا نقادو لا نتعطر لا نزيان. حشومه علي هادشي دايرة في هاد الراجل وفي راسي. ايوا مشيت للصالون ديال الحلاقة ديال الدرب. اول مرة في حياتي نمشي للصالون من بعد 14 عام ديال الزواج. عمرني ما مشيت قديت لا السيشوار لا ال brushing لا الصباغه لا ضفار لا والو. نتوما قولوا الله اعلم ولا نحلف. صافي دخلت ليها لقيت عرام تاع العيالات وكنغمز الكوافوره، خليني انا الاخرى خليني انا الاخرى. راه قلت لكم داكشي جايين غريب، بحال ماشي غادي نسرق ولا ماشي ندير شي حاجة صعيبة ولا غادي ندير شي حاجة غير مقبولة. غير كتشوف فيا ونغمزها، تشوف فيا ونغمزها، حتى مشاو العيالات. غير كيمشي فوج العيالات ويدخلوا البنات، يمشوا العيالات ويدخلوا البنات. عرام الصالون ما تقطعتش منه الرجل. حاله لي هي داك الباب ودايره الخاميه وحاطه واحد الحجرة على الباب باش ما يتسدش بحال الزاوية. تقولي وا الزاوية، تقول لك نعم، بلاصة ما تقولها الكوافوره تقولها تسليمه لالا. صافي عندها جوج كراسة وجوج مرايات، هذيك المراية عامرة بزقاق الدبان. تشهيت غير الجيكس والتيد وجافين ونحكها اللي فيا ما مهنينيش. المشاطي كل مشطه هزها هي دوره ديال الزغب، حاطه واحد الراية بحال داخله المكتب ديال ولي الامن. قالت لي اش حب الخاطرة فلانه؟ قلت لها اختي باغا نصبغ غا شعري. قالت لي هاي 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 طوال ورجليك، عمرنا ما شفناك اختي عندنا في الصالون، بغيتي تصبغي شعرك؟ ايوا يا اختي شي حاجة هادي ولا شي عراسيه عندكم في العائلة ولا شي تصافيره فعلا تاركه. قلت لها لا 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 اختي غير تزوق هادشي بهاد décapage هاد الصباغه جميع الالوان كاينين في شعري، وبغيت اختي نصبغو ما كنعرفش نصبغو بوحدي. قالت لي اش بغيتي، واش les mèches واش كذا واش؟ قلت لها لا اختي شوفي ما تذكرش لي انا هذوك الكلمات الصعبة، ديري لي واحد اللون لشعري تحيد منه هاد الشوهه اللي فيه، نبينا عليه السلام.